جزيرة الشيطان. السفينة الروسية. ديمتري دونسكوي. فريق كامل من كوريا الجنوبية وبريطانيا. عادل إمام. جويانا الفرنسية. سجن فرنسا المرعب الذي سجن فيه السياسيين. دي قصتنا النهاردة، قصة حقيقية. جزيرة الشيطان، فيلم الفنان عادل إمام ويسرى. هو بيحكي عن قصة حقيقية حدثت بالفعل. كان في فريق إنقاذ من كوريا الجنوبية، كانوا بينقذوا حطام سفينة حربية روسية غرقت في معركة بحرية من 113 سنة، وأعتقد إنها تحتوي على 200 طن من سبائك الذهب، يعني 100 مليار جنيه استرليني. وده تقرير نشرته صحيفة اسمها التلجراف البريطانية. تم اكتشاف السفينة الروسية ديمتري دونسكوي على عمق 1400 قدم تحت البحر قبالة الجزيرة الكورية الجنوبية أولونج دو. اكتشف فريق مشترك بين كوريا الجنوبية وبريطانيا وكندا حطام السفينة، واستخدموا غواصتين عشان يلتقطوا صور للسفينة وهي غرقانة في البحر. الشركة التي دعمت الاكتشاف قالت إنها هترفع السفينة من البحر، وقالت هتسلم الكنوز اللي عثرت عليها للحكومة الروسية، لأنها سفينة روسية فاللي عليها طبعا يبقى المفروض ملك لروسيا. وقالوا إنها هيستثمروا 10% من الثروة اللي حصلوا عليها دي، ويحطوها في مشروعات سياحية للجزيرة، وهيعملوا متحف يضم بقايا السفينة اللي لقوها في البحر. طيب، احنا بنتكلم في الأول عن الجزء الخاص بالشق بتاع الفيلم. يبقى احنا عرفنا قصة الفيلم بتتكلم عن ايه. طيب، اللي هو عبارة عن سفينة كانت غرقت من 103 سنة واكتشفوها وطلعوا الكنوز منها. طيب، احنا بقى يهمنا الرعب. إن جزيرة الشيطان مكان حقيقي موجود بالفعل باتجاه سواحل مقاطعة جويانا الفرنسية، وهي جزيرة مرعبة كانت سجن لأبشع المجرمين وأكثرهم خطورة من القتلة والسفاحين. سنة 52 أنشأ نابليون الثالث جزر باتجاه سواحل جويانا الفرنسية لتكون مستقر لمخالفي القانون والمجرمين في فرنسا. وأصبحت الجزيرة فيما بعد مكان للوحشية والعنف، وبقى فيها الأمراض الاستوائية، وزاد فيها عنف السجناء ضد بعضهم البعض، وارتفعت فيها نسبة الجوع والأشغال الشاقة. وكانت طريقة الهرب الوحيدة القفز من فوق الجزيرة في البحر ومواجهة أسماك القرش الجعانة. كانوا بيسموها المقصلة الجافة، وكانت الطريقة الوحيدة للتخلص من هذه الأحوال السيئة إن هم يهربوا. الجزيرة دي متحوطة بالمحيط أو بحر. سكن هذه الجزيرة ما يقرب من 20 أسرة، منهم واحد اسمه كاسبر هانيبري. بيقول إن هو شاف الشيطان نفسه في الجزيرة دي. وبعد فترة الشيطان اللي هو شافوه ده اللي هو مقتول ومتعلق على شراع القارب اللي بيمتلكه. وبعد إن سكنت الجزيرة أو اتسكنت من الأشباح،
السكان بتوعها بدأوا يعملوا منارة عشان ترشد البحارين على المكان. والمنارة دي لما اتعملت كان في حد هو اللي قال إن أنا هدهن المنارة دي، وبعد ما خلص لقى آثار أقدام على سلم المنارة اللي بيؤدي إلى الطابق العلوي، رغم إن هو كان لوحده لما دخل المنارة. اعتقد الناس إن هناك في أشباح بعد سماعهم مظاهر التعذيب والقتل اللي كانت بتتم على الجزيرة، فقاموا بهدم المنازل عشان ما يخرجش منها أرواح السجناء وتنتقم منهم. في راجل كان واقف هناك عمال يبص يمين وشمال، ولما جه الليل عليه عمل خيمة ونام. وهو مخيم كان في كشاف نور رايح جاي طول الليل، وهو جوه الخيمة شايف الضوء ده بيظهر. لما خرج ملقاش أي حاجة، عشان كده هدوا البيوت القديمة والمعتقلات عشان أرواح السجناء دي ما تخرجش منهم. من أشهر سجناء جزيرة الشيطان ألفريد دريفوس، مسؤول في الجيش الفرنسي. بعتوه غلط الجزيرة وقضى هناك 4 سنين سجن، قضاها في الحبس الانفرادي. وكانوا بيودوا هناك الجواسيس بتوع الحرب العالمية. الناس اللي كانت ساكنة على الجزيرة دي اتجمعوا وهدوا البيوت اللي كانت حواليها والمعتقلات والسجون، لأنهم بدأوا يلاحظوا وجود الأشباح اللي بتحوطهم من كل مكان. حتى بالليل كانوا يسمعوا صوتهم. سنة 38 1938 كان في سجين كان موجود على الجزيرة دي، كتب مذكراته. المذكرات بتاعته دي قلبت فرنسا، أثارت ضجة كبيرة جدا في فرنسا. خلت الشعب الفرنسي كلها يقوم يتجنن من اللي كان بيحصل في الجزيرة دي. وده دفع الحكومة الفرنسية في العام نفسه لإلغاء مرسوم نقل السجناء إلى هذا السجن، وأغلق واحدا تلو الآخر. في عام 65 حولت فرنسا الجزر كجزء من مركز جويانا الفضائي، والجزيرة اليوم ممتلئة بالصواريخ الفضائية. تعاد ترميم كثير من السجون وتحويلها لمعالم تاريخية. يعني بقت الجزيرة دي مزار سياحي بيدخلها 50,000 سايح سنويا. يقول دينيس سيزينيك الذي سجن جده جيوم سيزينيك 14 سنة على الجزيرة إحدى جزر الشيطان. الراجل ده اللي كان مسجون بتهمة القتل. ستبقى جزيرة الشيطان، ده الكلام ده على لسانه، ستبقى جزيرة الشيطان والسجن وصمة عار لن تمحى
أبدا في تاريخ فرنسا. فأسوأ شيء عن الجزر هو أنهم كانوا يضعوا أعتى المجرمين، يعني أكتر مجرمين، قتالين القتلة يعني زي ما بيقولوا كده، مع بقية السجناء، ووضع القتلة والسفاحين مع صغار اللصوص المعتقلين بتهمة التشرد. انت متخيل يبقى واحد قاتل ويتحط واحد معاه مثلا متشرد؟ تخيل ده هيعمل في ده ايه. أتمنى تكونوا استمتعتوا بالقصة.